9 يوليو سنة 1961 صح تجار القطن في مصر كلها على الكابوس اللي ما كانش حد يتخيله. صدر القرار الجمهوري رقم 69 بتأميم تجارة وتصدير القطن بالكامل. الموضوع ما كانش فجائي، دي كانت النهاية لرحلة بدأت من سنة 1953 لما الدولة ألغت بورصة العقود الآجلة وبدأت تتدخل في الأسعار. لكن في 61 اللعبة انتهت تماما، البورصة اتقفلت، الشركات اتعطلت، وحيتان السوق اللي كانوا بيتحكموا في اقتصاد البلد بقوا في لحظة ولا حاجة، قعدوا في بيوتهم بعد ما خسرت عائلات بحالها ثروتها اللي اتجمعت في سنين. وسط كل الخراب الاقتصادي ده وتدمير أحلام ملايين البشر كان في شاب اسكندراني شغال خبير وموظف كبير في بورصة القطن بالمنشية. الشاب ده كان اسمه عادل أدهم. عادل أدهم كان كل طموحه يجمع ثروة من الذهب الأبيض، لكن قرار التأميم في يوليو سنة 1961 دمر مستقبله التجاري تماما. وفي قمة اليأس والإحباط وبسبب قرار التأميم اللي خسر الملايين ثروتهم، كان هو الطريق نفسه لتكوين ثروة عادل لما قرر يرجع للسينما اللي هجرها زمان عشان يفرغ غضبه وصدمته في أدوار الشر، ويتحول من تاجر قطن ضاعت ثروته لأعظم شرير أنيق في تاريخ الفن العربي. التأميم دمر الاقتصاد الحر، لكنه بالصدفة أهدانا أسطورة سينمائية ما كانتش هتتولد لولا الصدمة دي. أنا مبارك وهحكي لكم الحكاية بالتواريخ والتفاصيل من دهاليز البورصة وكواليس السياسة لحد بلاتوهات السينما. لكن ما تنسوش تسيبوا لايك وسبسكرايب وتشاركوني رأيكم في الكومنتات. 8 مارس سنة 1928 وجوه شارع في حي الجمرك العريق في الإسكندرية اتولد طفل ما كانش شبه عيال الحتة في أي حاجة، ملامحه ما كانتش شايلة السمرة المصرية المعتادة. عادل أدهم ما كانش مجرد طفل عادي، ده كان نتاج توليفة جينات وبقت مختلفة جدا. أب مصري ابن بلد بيشتغل موظف كبير في الحكومة، وأم دوقة فاتنة من أصول إيطالية. الخلطة دي ما ادتلوش بس نشأة أرستقراطية مرفهة في وسط مجتمع اسكندرية بتاع زمان، دي طبعت على وشه اللمسة الأوروبية المميزة، الملامح الحادة، النظرة الثاقبة، والأناقة الفطرية اللي فضلت ملازماه حتى في لحظات غضبه. الكل كان شايف فيه شخصية برنس حقيقي، ما كانش فيه مخلوق في حي الجمرك يتخيل إن الملامح الشيك دي وهدوء الشخص ده هيكونوا هما الأسلحة الأساسية لأعظم شرير عرفوا تاريخ السينما العربية. لكن قبل ما تندهوا أضواء السينما وقبل ما يعرف طريق الكاميرات والبلاتوهات، الشغف الأول والأكبر في حياة عادل أدهم كان زي محمود المليجي بالظبط، الرياضة. الشاب الأنيق ده ما كانش مجرد هاوي، ده كان رياضي بارع من الطراز الأول، مارس ألعاب القوة بكل أشكالها وبالأخص المبارزة بالشيش. تخيل كده طفل من زمايله في الحارة يسأله بتلعب إيه يقول له شيش. المهم في وقت قصير جدا اسمه سمع وحقق شهرة واسعة في كل حواري ونوادي الإسكندرية. الكل وقتها كان شايف فيه بطل رياضي قادم، شاب بجسد مرن وكاريزما برنس حقيقي. ما كانش فيه مخلوق يتخيل إن المرونة الرياضية دي واللياقة العالية دي هتكون هي الأسلحة الأساسية اللي هيستخدمها بعد كده عشان يشكل حركات وإيماءات أعظم شرير عرفوا تاريخ السينما العربية. وفي نص الأربعينات قرر الشاب الواثق من نفسه إنه يجرب حظه في عالم التمثيل، وبأناقته الإيطالية وكاريزمته الرياضية دخل مكتب صانع النجوم الأول في الوقت ده، الفنان والمنتج الكبير أنور وجدي. عادل أدهم كان داخل ومتوقع إنه هيسمع إشادة سريعة بملامحه الفوتوجينيك وشكله وملامحه الإيطالية، لكن المقابلة دي انتهت بأكبر طعنة لكبريائه في بدايته. أنور وجدي بص له ببرود بدون رحمة وقال له جملة أحبطته وقطعت أنفاسه: أنت ما ينفعش تمثل إلا قدام المراية في بيتك. وبسخرية نصحه إنه يسيب التمثيل خالص ويروح يتعلم الرقص. الجملة دي نزلت على عادل أدهم زي الصعقة، البرنس اللي متعود على نظرات الإعجاب في شوارع اسكندرية بيترفض بكلمتين قاسيين هدوا طموحه الفني في ثواني. الغريب في الحكاية اللي هيصدمك إن الشاب اللي بالمواصفات المطلوبة لأي ممثل هينجح في مجال الشر كان عنيد مع الفشل وما خدش كلام أنور وجدي ورماه ورا ظهره، بالعكس الكلمة حركت جواه تحدي من نوع خاص. بسبب مرونته الرياضية وحبه القديم للرقص وصداقته القوية مع علي رضا، قرر يثبت لنفسه وللجميع إنه يقدر، وبالفعل انضم لفرقة رضا الاستعراضية لفترة قصيرة وبقى واحد من الراقصين في الفرقة. لكن ورا الابتسامة اللي كانت على الوش في الاستعراضات كان في إحباط بياكل في روحه، إحساس خانقه إنه مش في مكانه الطبيعي وإن حلمه الأكبر كان الكاميرا والتمثيل مش الرقص. الضغط النفسي والإحباط ده تملكه تماما في النهاية وخلاه ياخد قرار مصيري: أنا هقفل الباب ده خالص. وابتعد تماما عن عالم الفن ولف ظهره للأضواء اللي رفضته في أول مشواره. لما لف ظهره للفن عادل أدهم ما عادش يعيط على الأطلال، ده أخد الكبرياء والأناقة بتاعته ودخل بيهم عالم تاني خالص، عالم المال والتجارة. اتجه لبورصة القطن في الإسكندرية، وبفضل ذكائه الحاد وقدرته العالية على الإقناع اشتغل كبروكر، يعني خبير ومضارب في السوق بيكون وسيط مالي يجمع بين البائع والمشتري لإتمام الصفقة مقابل عمولة محددة. وفي سنين قليلة الشاب اللي السينما قالت له لا، سوق المال استقبله بترحيب شديد، نجح غير معتاد وعمل ثروة طائلة ما كانش يحلم بيها. اشترى أحدث العربيات الفارهة وبقى واحد من كبار تجار الذهب الأبيض، وقدر يثبت تفوقه في مجال بورصة القطن ويعدي زمايله كتير في نفس المجال. لكن الدنيا ما بتديش أمان لحد، وفي قمة مجده وثروته بتيجي ضربة ما كانتش على البال: يصدر قرار جمهوري بتأميم بورصة القطن، وفي لحظة
باظة. الامبراطورية المالية اللي بناها عادل أدهم بذكائه من عالم التجارة في مجال القطن بتتبخر قدام عينيه، عشان يرجع تاني لبدايته مكسور ماديا بس جواه نفس العند اللي هيخليه يرجع للحاجة اللي بيحبها، التمثيل. بس المرة دي العودة ما كانتش بإنه يجري ورا حلم مجهول، دي كانت عودة رجل ناضج اتعلم أكتر من الحياة وصدماتها وبقى مستعد يواجه الكاميرا بكل ثقله. وفي بداية الستينات وفي منتصف الثلاثينات من عمره جه الإنقاذ والفرصة التانية اللي غيرت مجرى حياته على إيد المخرج الكبير أحمد ضياء الدين، اللي شاف فيه خلطة عبقرية مفيش منها اتنين في السوق، هيبة وثقافة وملامح أرستقراطية حادة بتخبي وراها بركان موهبة مستني الإشارة. فقدمه لأول مرة في فيلم هل أنا مجنونة سنة 1964. قبل ظهور عادل أدهم كان الشرير في السينما المصرية معروف ومحفوظ، راجل غليظ الملامح، صوته عالي وعروق رقبته نفرة عشان يخوفك. لكن عادل أدهم لما دخل اللعبة قرر يغير الأسلوب ده ويبني مدرسة جديدة في الشر ما كانتش موجودة قبله، مدرسة الشر الباسم أو الشرير الأنيق. عادل أدهم ما كانش محتاج يزعق عشان يرعبك، كان كفاية جدا يبتسم في وشك ابتسامته الساخرة المعروفة عشان تحس بالخطر بياكل في جسمك. العبقرية هنا إنه عرف يطوع كل إمكانياته اللي ربنا اداله لخدمة الأدوار دي، استغل نبرة صوته الأجشة المميزة والرخيمة جدا، النبرة اللي بتطلع من حنجرته هادية ومخيفة في نفس الوقت، وكمان وظف مرونته الرياضية واللياقة البدنية اللي اكتسبها من الجمباز والملاكمة والمبارزة زمان، فبقت حركات جسمه ومشيته الواثقة في الكادر بتعبر عن شرير مش سهل وذكي جدا. الشرير مع عادل أدهم ما بقاش مجرد مجرم مكروه، ده بقى راجل شيك بيتكلم بهدوء أرستقراطي وبيعذب ضحيته وهو بيضحك في وشها. مدرسة فريدة خلت الجمهور لأول مرة في تاريخ السينما يعشق الشرير ويسقف له في الصالة، لدرجة إنه من كتر حبه لدور الشرير وإن ليه مدرسة جديدة خاصة بيه بقت شخصية الشرير اللي المفروض ترعبك بقينا بناخد منها إفيهات لسه بنقولها في حياتنا اليومية لحد النهاردة. عادل أدهم ما كانش بيقول الجملة عشان تضحك، ده كان بيقولها بعبقرية شديدة خلتها تتحول لأيقونات محفورة في ذاكرة الفن. مين فينا ينسى فيلم الفرن لما داغر حبس شوقي في الفرن وقفل الباب وشوقي بيسأله بتقفل الباب ليه يا معلم؟ هنرقص دنس يا روح امك. عيب يا معلم انا ما غلطتش فيك وما تجيبش سيرة امي. عجبي ما هو يا ابن عروس من دداك ددين ومن عداك عدي صح يا واد. ما اعرفش. عادل أدهم ما كانش بيمثل الشر، ده كان بيصنع منه مونولوجات ممتعة خلت كلمات الشخصية اللي بيلعبها تعيش وتتنفس وتتوارثها الأجيال كأنها حكم ومواعظ طالعة من قلب الشارع المصري. وده ياخدنا للفيلم اللي عادل أدهم قدر يستعمل فيه نفس الأسلوب ويجسد الشيطان، المرأة التي غلبت الشيطان، فيلم درامي خيالي ممزوج بالفانتازيا صدر في سنة 1973. هنا عادل أدهم ما كانش بيلعب دور مجرم عادي أو تاجر مخدرات، ده كان بيجسد الشر المطلق، كان بيلعب دور الشيطان نفسه. الحكاية بتبدأ مع شفيقة الست الغلبانة اللي جمعت بين الفقر الشديد والشكل القبيح، وبتشتغل خادمة مكسورة، المجتمع ما بيرحمهاش والكل بيسخر من شكلها. فوق كل ده قلبها اتكسر بحب من طرف واحد لمحمود اللي بيتجاهلها تماما عشان مظهرها. وفي قمة لحظات الياس والانكسار الأرض بتنشق وبيظهر لها الشيطان، بس ما ظهرش بقرون وشكل مخيف زي ما بنشوف في الحكايات، لا ده ظهر في صورة راجل وسيم شيك أرستقراطي واسمه أدهم. وهنا بيبدأ الشيطان يمسك خيوط الصفقة الملعونة، بيعرض على شفيقة عرض مش بس تبيع نفسها عشانه، ده تبيع الدنيا كلها، هيديها الجمال والشباب الدايم والثروة والنفوذ لمدة 10 سنين، بس في المقابل روحها هتبقى ملكه بعد انتهاء ال10 سنين. وتحت الضغط النفسي عليها والرغبة منها في الانتقام شفيقة بتوقع العقد، وفجأة تتحول الخادمة المكسورة لامرأة جميلة بتهز قلوب كل اللي يشوفها وبتتحكم فيهم بأطراف صوابعها وتنتقم من كل اللي جرحوها زمان، لدرجة ان حبها القديم محمود بيقع في شباكها وهو مش عارف انها شفيقة. لكن ال10 سنين بيمروا كلمح البصر ويبدأ العد التنازلي، الرعب والندم بياكلوا في قلبها مع اقتراب موعد تسليم الروح، بتحاول تهرب، بتلجأ لرجال الدين وللعبادة وللتوبة عشان تفسخ العقد الملعون. وفي الميعاد المحدد بيظهر أدهم، الشيطان جاي يطالب بحقه وينتزع الروح لكنه بيتصدم بوش تاني خالص. شفيقة بتواجهه بإيمان قوي وتوبة صادقة مستنجدة برحمة ربنا اللي وسعت كل شيء. وفي النهاية الشيطان بيحشد كل قوته وسحره وجبروته عشان يلمس روحها، لكن قوة الإيمان وتلاوة القرآن كانت عاملة حصن منيع ما بينهارش. التوبة الصادقة بتبطل أي عقد شيطاني عشان ينتهي الفيلم بأعظم لقطة، الشيطان بيتهزم وبيختفي صاغر ومكسور، وشفيقة بتموت وهي ساجدة لربنا وتايبة. فاز الشيطان بالجسد الفاني اللي رجع فورا لشكله القبيح القديم وصعدت روحها الطاهرة للسماء. السينما لما بتلاقي ممثل نجح في حته بتستسهل وتحبسه فيها، وده اللي حصل مع عادل ادهم. المخرجين والجمهور حصروه في دور الشرير، لكن عادل ادهم كان جواه بركان من المشاعر والانسانيه مستني الفرصه عشان ينفجر، وقرر يثبت للكل ان موهبته التعبيريه ملهاش حدود، ويقدم ادوار معقده ما كانتش بس بتمس القلوب، دي ابكت الجمهور في الصالات. وعشان نصدق العبقريه دي لازم نروح لسنه 1984 وتحديدا في فيلم المجهول. عادل ادهم هنا تحدى نفسه وتحدى السينما كلها، قدم دور الاخرس، راجل محروم
من النطق ما بيقولش كلمة واحدة طول الفيلم، لكنه اتكلم بعيونه وبتعبير وشه وبألم جسمه. نظرة عينيه في الفيلم ده وهي بتصرخ بالوجع الإنساني كانت أقوى من أي حوار مكتوب، وبكى بيها ملايين المشاهدين. لما تروح لروائع السينما المصرية هتلاقيه بيعيد صياغة الأدوار المعقدة بعبقرية خاصة. في فيلم البؤساء قام بدور الضابط جافير، الشخصية اللي بتمثل الجمود والقسوة المفرطة باسم القانون، لكنه أظهر الصراع النفسي الداخلي والخوف اللي جوه الراجل ده بشكل يخليك تتعاطف مع أزمته الإنسانية. وفي فيلم طائر الليل الحزين بيجسد دور راجل النفوذ والسلطة اللي بيقع في فخ الصراعات وبيقدم أداء نفسي معقد جدا. أما في الراقصة والطبال وحافية على جسر الذهب، عادل أدهم ورانا الوش التاني للشر، الشر النابع من الضعف الإنساني، من الحب القاتل، ومن الرغبة في التملك. الصراعات دي كلها خلت الجمهور يكتشف إن عادل أدهم ما كانش مجرد شرير شيك، ده كان غول تمثيل بيعرف يعزف على أوتار القلوب البشرية ببراعة مفيش لها مثيل. بعيدا عن أضواء البلاتوهات وكاميرات المخرجين، في فصل مخفي في حياة البرنس، فصل ما كانش فيه شرير السينما الأنيق، بل كان زوج وإنسان عاش مأساة حقيقية هزت وجدانه. في شبابه وقبل ما يدخل عالم النجومية والشهرة، لما كان لسه شغال خبير في بورصة القطن في الإسكندرية، وقع عادل أدهم في حب سيدة يونانية فاتنة اسمها ديمتر. قصة الحب دي انتهت بالجواز، وكانت الدنيا بتضحك للبرنس، لكن طباعه الصعبة وعصبيته الزايدة في الفترة دي خلوا الجدران تضيق بديمترا. وفي ليلة من الليالي اشتد الخلاف بينهم ومد ايده عليها، وفي لحظة يأس وقرار صادم قررت ديمترا انها تلم حاجتها وتهرب. سافرت لليونان وقطعت كل خيوط التواصل معاه، والصدمة الأكبر انها هربت وهي حامل في الشهر الثالث. عادل أدهم صحى من النوم لقى بيته فاضي وحبه ضاع، وابنه اللي ما كانش لسه شاف النور بقى في بلد تانية. فضل يدور ويسأل ويسافر لكن دون جدوى. قصة الهروب دي سابت جوه قلبه جرح صعب، ووجع عاش بيه سنين طويلة ورا قناع الشرير الضاحك. ودخل عالم الفن عشان يهرب من شبح الوحدة، لكن المأساة ما كانتش لحد هنا وبس. السيناريو الحقيقي اللي كتبه القدر كان قاسى من أي فيلم سينمائي. بعد مرور 25 سنة كاملة، البرنس بياخد مكالمة بتغير كل حاجة. صديقة لزوجته بتكلمه بتقول له ابنك كبر وعايش في اليونان وشبهك زي المراية. طار عادل أدهم على أثينا، دقات قلبه كانت بتسبق خطوات، ودخل المطعم اللي بيمتلكه ابنه الشاب، شافه واقف قدامه نفس الملامح نفس الطول حتة منه، جرى عليه عشان يحضنه ويعوض سنين الحرمان. لكن ابنه رجع لورا وبكل برود وقسوة قال له انت مش ابويا هو الراجل اليوناني اللي رباني وسندني وانا طفل، انت مجرد شخص عادي. حاول يبكي ويتوسل ويعرض عليه ثروته ونفوذه، لكن ابنه رفض تماما. رجع عادل أدهم لمصر مكسور القلب والروح، وفي عيونه انكسار مفيش اي مكياج او تمثيل قدر يداريه لحد ما مات، عشان نكتشف ان اعظم ادوار الحزن في حياة عادل أدهم ما كانتش قدام الكاميرا، دي كانت حياته الحقيقية. بعد السنين الصعبة والجرح القديم، بعت له ربنا طول النجاة والسكينة اللي كان بيدور عليها طول حياته، السيدة لمياء الصحراوي. الجوازة دي ما كانش مجرد ارتباط عادي، دي كانت مرفأ الأمان اللي رست عليه سفينة عادل بعد عواصف كتير. ورغم انها كانت اصغر منه بسنين كتير، فجوة العمر دي تلاشت تماما قدام كيمياء الحب والتفاهم والاحترام اللي جمع ما بينهم. لمياء ما كانتش بس زوجة، دي كانت الصديقة والحبيبة والسند اللي ما سابتوش لحظة واحدة. غيرت كتير من عصبيته وملت حياته بالدفء اللي انحرم منه لسنين، وعاشت معاه وما بقتش تفارقه. فضلت جنبه خطوة بخطوة بتشاركه نجاحاته وافراحه، وفضلت متمسكة بايده لحد اخر نفس في حياته، عشان تثبت ان الحب الحقيقي ما بيعرفش حسابات السنين، لكن دوام الحال من المحال. والجسد الفولاذي اللي عاش يصارع في صالات البورصة ويقف بقوة قدام كاميرات السينما بدأ يضعف ويهتز قدام وحش ما بيعرفش الرحمة. في اواخر ايامه دهمه مرض شديد في الرئتين، واصيب بالتهاب رئة وحاد. في محاولة اخيرة للتمسك بامل الشفاء، حزم البرنس شنطه وسافر لباريس عشان يعمل فحوصات طبية دقيقة ويكتشف حقيقة الوجع اللي بياكل في صدره. وهناك في الغربة ظهرت اعظم واقسى تضحية حب ممكن يقدمها انسان، لما طلعت نتائج التحاليل الصادمة وعرفت زوجته الوفية لمياء انه مصاب بالسرطان الخبيث في مرحلة متأخرة. نزلت عليها الصدمة زي الصاعقة، لكنها وبشجاعة نبيلة قررت تشيل الحمل التقيل ده لوحدها. خبت عليه حقيقة مرضه تماما، وما صرحتوش بالاسم المرعب للسرطان عشان ما تكسرش روحه ولا تهز كبريائه في اخر ايامه. كانت بتبلع دموعها قدامه وتبتسم في وشه وتقول له انها مجرد بقع في الرئة والتهاب حاد وهيروح لحاله. فضل البرنس يقاوم وهو فاكر ان الازمة عابرة، بينما كانت شريكة عمره بتموت في اليوم 1000 مرة وهي شايفاه داخل على النهاية في صمت. رحلة علاج مريرة وصعبة كانت بتعلم ببطء ان الستار خلاص قرب ينزل على حياة واحد من ألمع وأقوى عمالقة الفن. وفي النهاية عجز الطب وانطفأت الشعلة ونزل الستار على الفصل الأخير من حياة الإمبراطور عادل أدهم. 9 فبراير عام 1996 صعدت روح عادل أدهم إلى بارها بعد صراع مرير مع المرض، ورحل عن عالمنا عن عمر يناهز 67 عام. رحل البرنس وساب وراه فراغ ما قدرش أي حد يملاه من بعده. ساب إرث سينمائي ضخم وعظيم قارب 96 فيلم، كل فيلم منهم كان بمثابة درس في التمثيل وقواعد جديدة بتتكتب في تاريخ الفن العربي. مات عادل أدهم لكنه ما أخدش معاه ضحكته الماكرة ولا إفهاته اللي لسه من ردتها ولا هيبته لهزة الشاش. رحل بجسده وفضل عايش وسطنا بلقبه الخالد، لقب برنس السينما المصرية، البرنس اللي عاش
الملك وصارع بذكاء ورحل في هدوء. اقدر اقول لكم ان احنا كده خلاص وصلنا لاخر الحلقه. لو انت اول مره تشوفني انزل اعمل لايك وسبسكرايب، وما تنساش تقول لي رايك في الكومنتات. في فكره في دماغي ان الفيديو بياخد مني وقت طويل، فانا مقرر ان لو في ناس انضمت لعضويه القناه، يعني انا ببدا اخلص الفيديو جزئيه جزئيه، ابدا انزل اجزاء للناس المشتركين وعاملين عضويه. فيا بخت بقى الناس اللي هتنضم لعضويه القناه ويبقوا اعضاء القناه ويدعموني ويشجعوني ان انا اقدر اكمل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.